بس انا كانت نيتي انه افتح live، ما العب جولات. كانت نيتي افتح ساعة هاي اليوم انه اسولف وياكم وابرر لكم موقفي، ليش اعتزلت وبعدين ليش رجعت، وافتهمتوني ان شاء الله. كان سبب اعتزالي ورجوعي انه لو اعتزل صدق اعتزل، لو انه ارجع بمحتوى يفيد هاي الناس اللي متابعه، مو الناس اللي متابعتني، الناس اللي تشاهد من برا. هاي ميديا، اذا ما تحترم هاي الناس اللي تشاهدك انت لا شيء. فبالختام يا رب بيرزقكم ويوفقكم نور بيك ملوك جوريان حبيبي واخوي وصديقي باسم مصطفى صافي حبيب القلب ملاك حسن صجمه جوريان بارق سواد كل الموجودين، والله داينامو والداعمين اللي ما مقصرين وياي، سيوفي داينامو هواي هواي. صافي النقي البسيط، احبك والله، احبك بالله بالقران الكريم. يقول انا ترى اضحك، بس انه انا ضمير مني انبني يوميا، قلت لك انام هنا ابكي، وتانيب الضمير مشكلة. والله الكل منورين. اني نهايتها مسك ان شاء الله. حبيت انه بس افضفض لكم. صافي يا صافي، بس حبيبي والله شكرا. مهيمن شكرا. خالو سواد الله يرزقك. شوف خالو سواد خابرني، مهيمن حبيبي الشاعر المبدع اللي احبه. شوف خالو سواد بيوم اللي هاي خابرني حكى وياي حكي ما راح احكي. جوليان ابو الجوج اخوي، تلقى نفسك بموقف ويجي صديقك يضحكك، هذا الرزق. عبالكم الرزق دايم؟ لا والله، لا رزق دايم، لا رزق اعلان، لا رزق فلوس، لا كل شيء. هذا الرزق عمي. موتوا عندكم ناس تشيل جنازتكم. ما اطول عليكم، روحوا فتحوا لايفات. صافي جوليان ملاك كلكم روحوا فتحوا لايفات، استرزقوا، عسى انه يكون مهلوكه. بدون وجهك خلوقة. الرزق حب، الرزق صديق. مو روحوا فتحوا لايفات، تونسوا، استرزقوا، عسى يا رب انه الميديا تصير لكم. بتجوج حبيب القلب فدول وجهك، يا رب الميديا تتسخر لكم ذهب والله. يا عمري يا ملاك، شكو واحد يشاهد هذا ال live او يشاهده ينزل فيديو بالميديا بالتيك توك او شيء، يا رب يرزقك. تمنى لاخيك ما تتمنى لنفسك، والله من طيبة قلب يا رب يرزقكم. اتمنى كون كل العراق والعراقيين كون ما بي فقير واحد، بس هو رب العالمين قدر رب العالمين انه اكو طبقات بالمجتمع، لازم تكون طبقات، لو كانت سواسية نموت. لان اذا انا تاجر وانت تاجر وملاك تاجره وسواد تاجر وهاي، ما حد راح يفتح اسواق، ما حد راح يفتح بقاله، ما حد ما راح يفتح محل مال هدوم على مود نلبس. يعني احنا كنا تجار، كلنا عندنا فلوس، ايش عندنا مفتحين. فالله خلق هاي الدنيا طبقات. Okay، فيا رب الرزق للجميع. صدق انتم ما متعودين علي هيك، بس والله العظيم اني جوليان هذا ملتقي بي، وهذا صافي، وهاي ملاك. اكو يصعدون وياي اتصال، خالد سواد، باسم، ملتقي وياي باسم حسن صجمه، شايفيني بالحقيقه. ترى انا بالحقيقة غير الميديا، انا ترى هاي حقيقتي. حقيقتي اقعد اسولف وجدي، ابد ما ناقل حقيقتي للميديا. انا كنت امثل من اجل انه انتم تضحكون، يعني كنت شايل عاتق على ظهري مأذيني بالمستقبل، بس انتم تضحكون. بس كنت بطريقة سخرية يعني عن نفسي، بس ان شاء الله بالمستقبل راح اضحككم بتمثيل ومحتوى هادف، ما اقطع. لا، وهاي الثقة اللي اعطيتوني اياها انتم و5 سنين متابعيني هيچي، لا صعبه. فيا رب انه يوفقكم، ما اريد اطول عليكم. رضا الله برضا الوالدين، دير بالكم على امكم، والله العظيم، والله العظيم ارضى امك وابوك وشوف رب العالمين شلون يمطر لك الدنيا رزق. شوف، ثق بآيات الله، ثق. سكير سكير، انت قاتل، مذنب، ها زاني، من توقع بشده، من توصل مرحلة انه توقع بشده، توصل مرحلة انه بعد ما تقدر انه تجتازها، حط المصلى، قوم توضى، قوم توضى، ها حط المصلايه وركعتين لوجه الله تعالى، وشوف رب العالمين يردك. والله ما يردك، ما يردك. هو رب العالمين بكتابه الحكيم يقول ونحن اليك اقرب من حبل الوريد. حبل الوريد، احنا اليك اقرب من حبل الوريد، ونحن احن لك من قلب امك. اكو احن من الوالدة؟ رب العالمين احن. ذنوبك، تسكر، تشرب جقاير، زنا، تقفيص، حرام، من توصل مرحلة انه تشوف نفسك بعد انه انت متاذي، حط المصلايه وصلي ركعتين لوجه الله تعالى وشوف رب العالمين. الله يهدي من يشاء. انت تشاء انه تنهدي، رب العالمين يساعدك. بس هو ما يهديك قبل بدون انت انه انت قاعد 24 ساعة بالمحرمات ويجي الله يهديك. الله يهدي من يشاء. انت تشاء ان تهدى، يساعدك رب العالمين على الهداية. شكرا لان استمعتوا لي، شكرا لان اعطيتوني من وقتكم. هاي الناس تريد تفتح live، انا هم حاس بها، يفتحون، يتونسون، يغيرون، يسترزقون، ما محتاجين، الله رازقهم الحمد لله والشكر، رازقهم باصدقاء، رازقهم باهل، رازقهم بعيال، رازقهم بحبيب. بس هو رب العالمين يقول المال والبنون زينة حياة الدنيا، مو؟ المال والبنون زينة حياة الدنيا. يا رب، يا رب يسعدكم، يا رب يوفقكم. آسف على الإطالة، بس هاي الفترة اللي أنا كنت مخنوق بيها هنا بوحدي، والله هنا بوحدي، ما مغيرها هاي. شوفوا هناك أحط راسي ومن كلش كلش أختنق. هذا شوفوا هاي هنا أوقف يم الشباك هذا، كانت عندي فيب، كان عندي جقارة أدخنها وأبوع على رب العالمين. أيقونة السعادة بن سلمان، المليكة الناضجة العاقلة الفاهمة. وكم من كبير وعقله فارغ، وكم من صغير وعقله بارع. كلش بعد ما بيها لازم أسد. أنا أحبكم، راح أكون خفيف الظل مثل ما قلت لكم، ساعة باليوم لكم، على مود أنتم هم لا تتعبون وبنفس الوقت لا تسهرون. أنا ما أريدكم تسهرون، متابعيني تنامون، عندكم شغل، عندكم هاي، أخصص لكم ساعة من 12 للوحدة، تمام؟ من 12 للوحدة كافية، نزيد عليها ربع ساعة بس. ما اريد اتعبكم، اريدكم مثل ما انا انام وارتاح، انت هم تريد تنام وترتاح. انت صدق تحبني قاعد على مودي، بس انا خو ما استغلك، لا. كافي، راح ابكي من الفخر والله. مليكة والله شكرا. اخوان، اما بالختام تصبحون على الف خير، احلام سعيده. فخور بيكم كلش لين واقفين كل الشغلات، وان شاء الله الايام الجاية احلى، وان شاء الله الايام الجاية اكون مساعدكم. راح تكون الافلام اللي راح تنزل هادفه. مو انا ما جاي يعني اتهندس بالكلام، بس انا عندي ثقة بنفسي. الايام الجاية تطور ملحوظ بالمحتوى، ان كان هادف، ان كان صانع الامل، ان كان محتوى ترفيهي، ان كان مساعده، بس بالختام هو محتوى لا يضر ويفيد. اريد استثمر هاي المحبة اللي 5 سنوات كبرت وياي. 5 سنوات ناس تكبر وياي ويزيدون، ما اقدم لهم شيء، حرام، حرام علي، حرام. انا جدا ممنون لكم واشكركم، وان شاء الله استفاديتوا من هذا ال live، وان شاء الله بررت موقفي قدامكم، وانتم برروا موقفي قدام الناس، لان مو كلها شاهدت، يجوز اكو ناس تطب وتطلع من ال live.